السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادا ندير معكم مسمن كيجي هشيش ولذيذ، ما تشبعوش منه، غزال كيجي احمر. شفتوا كيفاش كيبان واعر. المقادير ديالو اللي كنحتاجو: كنديرو 3 زلايف ديال الفورص، يكون مغربل بطبيعة الحال، ضروري تغربلوه 3. كنزيدو زلافه الفينو، من بعد الفينو كنديرو شوية سكر، خمارة vanille او sachet vanille، وشوية الملح. ما نساوش البنات شوية ديال الخميره المعجونه، غير شوية، شي معلقه صغيرة. كنبداو نجمعوا العناصر ديالنا مزيان بالماء، كنجمعوها مزيان وكندلكوها. انا غنحاول نسرع لكم الفيديو باش ما نتقلش عليكم بالهضره. باللي جمعنا العجينة ديالنا غادي نحاولوا نخليوها ترتاح، نغطيوها بشي بلاستيكه، نخليوها ترتاح شي 10 دقائق حتى نص ساعة كاع. قد ما ارتاح المسمن قد ما كيجي زوين. من بعد ما ارتاحت لنا العجينة كنحاولوا نقسموها كويرات صغار على حسب داكشي اللي بغيتو، وكنخليوها عاود ترتاح ثاني، كنغطيوها بلاستيكه. باللي كتحسوا بها ترخفات كنبداو نسرحوها ونشكلوها كيف بغينا. كاين اللي كيبغي يديرو ملوي، كاين اللي مسمن عادي، كله كيفاش. من بعد ما كنسرحوها مزيان، كنسرحوا العجينة ديالنا مزيان، كنحاولوا كندهنوها بالزبده وزيت، خلطين زبدة وزيت، وكنديروا عليها. انا ما در كاين اللي غيدير السميد، وانا درت الفينو، درت غير الفينو والزبده صافي. وكنحاول نشكل السمنة ديالي. الصراحة البنات كيجي مسمن مورق على حقو وطريقو، لذيذ، المذاق ديالو غزال، مشهيتكم فيه. كيجي حمر السكر اللي درنا فيه. جربت حتى واحد الملويه جات غزاله، من بعد ان شاء الله ندير لكم طريقه الملوي. مسمن جا واعر، كنتمنى تجربوه وتردوا عليا. مسمن من بعد ما طيبته جا كيحمق كيشهي، شفتوا اللون ديالو كيفاش احمر غزال. كنتمنى البنات تدعموني باشتراك وتعليق وتبارطاجيو القناة.